السلام عليكم خاوتي، فيديو جديدة كالعادة اللي نهضروا فيها على ال football، نهضروا surtout على les joueurs تاع l'équipe nationale تاعنا ولا على الفريق الوطني ونمدوا اخر الاخبار. ال sujet تاع اليوم خاوتي la Ligue des champions تاع l'Afrique خاوتي. اليوم كانت المولوديه تلعب contre TP مازامبي، كان لازم على المولوديه تربح والمولوديه ربحت خاوتي، بهذا تخلي حظوظ كبيرة ليها باه تتاهل للدور الثاني. ماتش كان صعيب surtout contre TP مازامبي، باه يكون في عندكم TP مازامبي c'est un grand club. مزيان ينقص شوية برك. نعطيكم ملاحظة، TP معناتها tout puissant، مازامبي TP tout puissant، باه تفهم كما يقول لك الاسم واش عنده. مزية ماهوش كيما بكري، راهو نقص، راهم classés derniers في ال groupe تاعهم، mais كيما هاك. والمولوديه كان لازم تربح، ربحت بصح بصعوبة. درك نهضروا شوية على الماتش، نهضروا واش راح يصرى ونعطي رايي. الا حبيتو نتوما عطيوني رايكم في التعليقات. Le plus important ربحنا، plus important 3 points، plus important رانا deuxième، هذه حاجة مليحة. deuxième ب 8 points bien sûr. هلال ام درمان، ام درمان فكركم بحاجة خاوتي، 18 افريل 2009 ام درمان، 18 افريل 2009، تحية خالصة للشيخ سعدان. en tout cas الهلال ام درمان راهم classés premiers 10 points، حنا 8 points، عندهم ماتش ناقص يلعبوا نهار الحد contre يونغ افريكانز. بقاو لهم deux matchs، كون يربحوا déjà رانا تسمى نجمو نقولوا باللي خلاص، ماشي نجمو نقولوا حنا officiellement qualifiés. دركا حنا اللي ربحنا tout puissant مازامبي، راهم دركا qualifiés مهما يكون، حتى يخسروا les deux prochains matchs تاعهم راهم qualifiés مهما يكون. الهلال ام درمان normalement يرجعونا l'appareil، وإلا ما رجعوناش l'appareil خاوتي وخسروا، ماني عارف باش يخسروا مع اليونغ افريكانز، اليونغ افريكانز اللي عندهم 7 نقاط وحنا 8، اللي درنا une finale كما يقول لك قبل الوقت، ولازم علينا، كان لازم علينا يا نربحوا يا نديروا match nul عندهم. en tout cas خاوتي واش نقول لكم، ما نروحوش ما نديروش الحسابات، bon انا درناهم، mais دركا نهضروا على الماتش. خاوتي انا واش نقول لكم، انا لي انا les 3 points، ما نشوفش حاجة واحدة اخرى، عندي لي انا les 3 points. كان ماتش صعيب، l'entraîneur الجديد التونسي دار une bonne tactique، عطاهم تسمى les consignes، لعبوا حرارة les Algériens، اتاكاو tout puissant مازامبي ما شفناش. bon المولوديه ما داروش حاجة كبيرة، الواحد يقول صح. la preuve تي ربحنا 1-0 penalty، coup de pied arrêté، ماشي في اللعب، penalty، bon penalty شرعي، ما voilà penalty شرعي بالارادة. و surtout خاوتي public، ما تقولوليش كاع، انا من نشوف المولوديه والله العظيم نشوف المولوديه على جال public. في هذه انا موافق الشيخ بن شيخ، موافق الشيخ بن شيخ. l'Algérie c'est المولوديه، l'Algérie المولوديه، ستاد مطرطق، ستاد كيف ديروا لهم ستاد، كيف تعطوا لهم ستاد، سمحوا لي، تاع دويره 30 mille، هذا 55 mille و normalement ما تقولي لا دويره لا براقي لا والو. 5 juillet للمولوديه ونزيدو نبنوا لهم هذوك، normalement الدولة تزيد تبني لهم هذاك ال tribune اللي راهو ناقص، وهكذاك وما يكفيش. ويفرحك الشعب، يفرح نص l'équipe، الشعب نص l'équipe. voilà خاوتي، alors كيما قلت لكم 1-0 ça fait plaisir. voilà كاع نسيبورتيو كي تكون فريق وطني يلعب la Coupe d'Afrique ولا شي حاجة، كاع نسيبورتيو. رانا اليوم رانا كاع المولوديه، غدوه نكونوا كاع CRB ومن بعد نولوا كاع l'USMA. en tout cas ربحوا، راهم deuxième. ان شاء الله نهار الحد ام درمان خاوتي يديروا حاجة يفرحونا باه نكاليفيو ونلعبوا sans pression. mais après voilà، الا خاص هما دركا راهم qualifiés، يخسروا les deux prochains matchs يكاليفيو يا premier يا deuxième، ça dépend. mais voilà، حبيت نقول تاني كي نشوفوا l'équipe الواحد يقول الصح، sincèrement مولوديه contre العام اللي فات سنة، مولوديه بلايلي، مولوديه بلا بلايلي ماشي كيف كيف، خاطرش كانت كاينه connexion ما بين بلايلي والشعب حاجة واحدة اخرى. c'est franchement راهو يدير تسمى يقول لك les beaux jours تاع الترجي، بصحتهم التوانسة، واش نقول لك. mais bon est-ce que باه المولوديه تكون تعاود تولي un grand club، ماشي تاع عام وعاود طيح وكل شيء، لازم نخمو في ال futur. j'espère que يكونوا ان شاء الله des joueurs ولا كيما يقول la direction تفكر للبعيد. bon خليني بديت الفرحة، 1-0 ما classés deuxième، ان شاء الله فيها خير. المولوديه تكون كيما في les années 60، كيما كان يقول بن شيخ، ان شاء الله ان شاء الله. وانا درك يولي يقول مولوديه مولوديه مولوديه. هكذا خاوتي، هذا هو pour clore le sujet تاع المولوديه. مبروك المولوديه، ان شاء الله يروحوا بعيد. برك حبيت نحل كيما يقول لك un petit كيما يقول لك قوس على الشيخ بالماضي، عظم الله اجره، اللي باباه توفى الله يرحمه. حبيت برك نقول، قلت ما نهضرهاش بصح لازم نهضرها. بالماضي باباه الله يرحمه توفى، j'aurais aimé يكون كاين كيما يقول لك représentant كيما يقول لك officiel رسمي يجي يحضر يعزي. En tout cas كاين جهيد زفزافي، tout à son honneur، ancien président تاع la fédération algérienne اللي عزاه، mais après ما شفناش حاجة واحدة اخرى، واحد اخرين خاوتي، ما شفناش حاجة واحدة اخرى. وهذه تغيظ. même le ministre صادي، normalement il aurait dû faire quelque chose. تقول لي oui بابا ما نجموش ولا لازم، parce que بالماضي كاين des كيما يقول لك كيما des figures publiques، كيما يقول لك ناس تاع public معروفين، لازم واحد كيما لازم. ما عندناش 3 سنين كنا نعيطوا له وزير السعاده، وزير هو الوحيد وزير السعادة خاوتي، ما كانش وزير واحد اخر، وزير واحد اخر، وزير الرياضه، وزير ما مش عارف، وزير السعاده. ما في وقت الحاجة مسكين، في وقت الحاجة اللي normalement تما السلطات يعاونوه تاع الرياضه، يعني نهضر يجوا يوقفوا معاه، même ما تفهمش معاه، même كيما يقول لك des ennemis، اعداء ما يتفاهموش، بصح كاين le respect، كاين le respect. ما روح عزية في هذيك عزية، وقت من بعد تصالحتو صح ما تصالحتوش، بصح راك درت هكذاك. كاين ناس ما يسمعوش، ما يشوفوش la télé ولا ما يديروش ولا ما عندهمش انترنت ولا، au moins كي يسمعوا باللي باباه رحموا عليه يربح الحسنات. خاوتي تغيدك واحد في وقت الحاجة ما نوقفوش معاه، alors que هو من الجزائر محتاجه كانت في وقت الحاجه، خلى قطر، خلى l'équipe nationale، خلى الدراهم، خلى كلش هذيك وجا الجزائر في وقت الحاجه. تسمى جا ما ردولوش الخير وخسر دراهم وخسر هذيك. هذه برك حبيت نهضر على جمال بالماضي. تقول لي oui بالك زعفو ما qualifié ناش la Coupe du monde، خسرنا la Coupe d'Afrique وهذه كلشي، بصح جاب لنا Coupe d'Afrique. مين جابها لنا ومين جابها لنا؟ وكي دا l'équipe nationale كيفاش كانت l'équipe nationale كيفاش كان وجابها لنا في مصر. من تما مصر ولاو يستعرفوا بينا ويحبونا. mais هذه تقعد للتاريخ، تقعد للتاريخ. surtout الناس تشوف même les hors algériens، les hors algériens اللي ماشي des Algériens خاوتي، وعزاو هذه كلشي بزاف. علاه؟ يعرفوا قدره، يعرفوا قيمته. Voilà واش راح نقول لكم، bon ما نزيدش نطول في هذا le sujet. Voilà، juste باه تما نهضروا على جمال بالماضي، خاطرش toujours نخمم mission تاعو مازال ما كملتش. خلاص كمل مع en tant qu'entraîneur، خلاص merci، au revoir. بالك كيما راهم يقول لك نديرو des trucs تاع بالك ما كاش نهار يولي هو président تاع la fédération، يعاون، يقرا، يعاون وهذيك، و il est intelligent، يزيد للجزائر، يزيد لها، parce que مازالو صغير خاوتي، يهضر plusieurs langues خاوتي، عندي en plus وعنده carte de visite في le monde خاوتي. C'est le seul entraîneur algérien اللي خطره جاو ستة binationaux في 24 heures، tu vois ولا les jeunes، حجام، عوار، الحبوبه، الكحله، كاع جاو c'est في 24 heures، خلعوا les Français، خلعوا. المهم خاوتي واش نقول لكم، تهلاو في رواحكم، vive المولوديا، vive les Algériens، vive CRB، vive l'USMA. ان شاء الله برك les autres équipes يديروا la même chose ونروحوا بعيد. كنت حاب نهضر لكم ثاني على la CHAN، بصح نهضر لكم في prochaine vidéo. هذا ما، تهلاو في رواحكم، السلام عليكم.